السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاولوا نشرحوا المواد المدرسة بالنسبة للسنة الأولى سمستر 1 السداسي الأول تخصص إيكونومي إي جيستيون، يعني الاقتصاد والتسيير. دونك بالنسبة للسنة الأولى غادي ناخذوا النظام القديم، يعني نظام ديال الإجازة ماستر دكتوراه. ما غاديش نهضروا على نظام البكالوريوس اللي هو فيه أربع سنوات. علاش؟ بأن بعض الكليات كاين اختيار في البلاتفورم ديالهم، كاين اختيار اما تختار الاجازه في 3 سنوات في هذه السنه او النظام ديال البكالوريوس. بالنسبه للاس 1 سيمستر 1 فيها 7 لي موديول. هاد لي موديول هما ليكونومي، الانتروداكسيون ليكونومي يعني مدخل الاقتصاد، من بعد غادي نوضحوا لو ديتاي ديالو. الموديول الثاني هو الميكرو ايكونومي، يعني الاقتصاد الجزئي. الموديول 3 هي لا كونتابيليتي اناليتيك، الكونتابيليتي جينيرال 1 باسكو كاين لا كونتابيليتي جينيرال 1 و 2 في سيمستر 2. الموديول نيميرو 4 المانجمنت 1 باسكو ايغالمون كاين في سيمستر 1 المانجمنت والتتمه ديالها في سيمستر 2. بالنسبه للموديول 5 هي ستاتيستيك ديسكريبتيف، الاحصاء الوصفي. والموديول 6 هو الاناليز ماتيماتيك. وبالنسبه للموديول 7 هو لونغ اي تيرمينولوجي ايكونوميك، يعني اللغه والمصطلحات الاقتصاديه. دونك بالنسبه لهاد الدروس، هاد لي 5 موديول، هاد لي 7 موديول فيهم 2 موديول 3 موديول فيهم الكالكول يعني التطبيقي اللي هما لا كونتابيليتي و ستاتيستيك و الاناليز ماتيماتيك اللي هو الرياضيات. وكاينين 4 لي موديول هما لي موديول تيوريك. نبداو على بركه الله بالنسبه للموديول نيميرو 1 اللي هو انتروداكسيون ليكونومي. اشنو غادي تقراو فيه؟ بالنسبه للموديول انتروداكسيون ليكونومي مدخل الى علم الاقتصاد. كاين الشابتر الاول غادي يكون فيه اوبجي اي لا ميثود لا سيونس ايكونوميك، يعني غادي تهضروا على التعريف ديال الاقتصاد، لا سيونس ايكونوميك والمصطلح ديالها، الاصول ديالها منين جاو. يعني غديروا واحد 6 ولا 7 لي ديفينيسيون على حسب الفلاسفه الاقتصاديين بيان سور. غادي تهضروا على لي بروبليم ايكونوميك، يعني المشاكل الاقتصاديه، كيفاش غادي التعريف ديال الايكونومي، اشنا هي المشكله الاقتصاديه، اشنا هو ليكونومي والسيونس ولا واش هو علم ولا فن. غادي تهضروا على لي زابروش سيونتيفيك، غتهضروا على لابروش بوزيتيف ولا لابروش نورماتيف. غادي تفرقوا بين لا ميكرو ايكونومي ولا ماكرو ايكونومي سون اونتري اون ديتاي، اللي ما تدخلوش لو ديتاي. وغادي تهضروا على لا ميثودولوجي ديال لا سيونس ايكونوميك. بالنسبه للشابتر الثاني غتهضروا على لي بونسي لي كورون دو لا بونسي ايكونوميك، يعني النظريات الاقتصاديه. غتهضروا على لي الفيزيقراطيين، لي ميركونتيليست اللي هما التجاريين. غتهضروا على لي ماركسيست. غادي تهضروا ايغالمون على النظريه الكلاسيكيه، النظريه نيو كلاسيكيه، والنظريه ديال كينز، يعني لابروش كينيزيان ولا بروش نيو كلاسيك. بالنسبه للشابتر 3 تهضروا على لي زاكتور ايكونوميك ولا الفاعل لي زاجون ايكونوميك، الفاعل الاقتصاديين. غادي تهضروا على السيركو ايكونوميك. وممكن ايغالمون تهضروا على يعني لي سيكتور داكتيفيتي، وتهضروا على لا كونسوماسيون، لي بارن اكسيتيرا. دونك على حسب كل استاذ. بالنسبه للموديول 2 اللي هو الميكرو ايكونومي. دونك بالنسبه للميكرو ايكونومي يعني حتى هو نقدروا نعتبروا بان فيه شق نظري وشق تطبيقي. بالنسبه لكم غادي تهضروا على الكونسوماتور، الكومبورتمون ديال الكونسوماتور، المستهلك. انت كشخص كيفاش غادي تتصرف في الاستهلاك ديالك، كيفاش غادي تستهلك، الكومبورتمون ديالك. غادي تهضروا على ايغالمون على لا فونكسيون ديوتيليتي، المنفعه. داكور. يعني علاش يعني تنهضروا على الانواع ديال لي بيان، وعلاش نستعملوا هاد لي بيان، وعلاش نبحثوا يعني المستهلك شنو هو الغايه ديالو. غتهضروا ايغالمون على الكورب دانديفيرونس و لو طو مارجينال دو سبستيتيوشن تكنيك اللي تيسمى لو تي ام اس. غتهضروا على ليكيليبر ديال الكونسوماتور ولو شوا اوبتيمال ديال الكونسوماتور، يعني غادي تهضروا على المستهلك. المستهلك كيفاش يتصرف من خلال تلبيه الحاجيات ديالو. بالنسبه للموديول 3 اللي هي لا كونطابيليتي جينيرال المحاسبه العامه، غادي تهضروا على التعريف ديال المقاوله. غادي تهضروا على الانواع ديال لي سيكتور داكتيفيتي، الانواع ديال الشركات. غادي تهضروا على الدور ديال المحاسبه. داكور. التعريف ديال المحاسبه واش هي
اوبليغاتوار ولا فاكولتاتيف، واش ضروري الشركات يديروا المحاسبه ولا اختياري. غادي تهضروا على لي ريسورس لي زومبلوا، غادي تهضروا على لي فلو، يعني سكون ابل لي فلو ايكونوميك، لي فلو فينانسيير، فلو مونيتير، لي فلو فينانسيير، لي فلو فيزيك. غادي تهضروا ايغالمون على لي كونت شيماتيك، البيلون، سي بي سي، لي فاكتور، داكور، لي جورنال، جورنال، غران ليفر، بالونس اكسيتيرا. غادي تقدروا ايغالمون تمشيو حتى لي زومبالاج او لي مويان دو ريغلومون. ملي نهضروا على لي فاكتور فيهم ترونسبور، فاكتور دوار، فاكتور افوار اكسيتيرا. بالنسبه للموديول نيميرو 4 اللي هو المانجمنت 1، اشنو غادي تشوفوا في هذا المانجمنت 1؟ يعني تدبير المقاولات ولا تنظيم المقاولات. دونك بالنسبه تهضروا على انتروداكسيون جينيرال، يعني شنو هو لامبورطونس والتعريف ديال المانجمنت. غتهضروا ايغالمون على في شابيتر 2 1 هذيك لانتروداكسيون. في شابيتر 1 تهضروا على المانجمنت، لوريجين ديالها، التعريف ديالها، ليفولوسيون ديالها والدور ديالها. بالنسبه الشابيتر 2 غادي تهضروا على الديفينيسيون كلاسيفيكاسيون ديال الشركات، يعني غتشوفوا شنو هي الفرق بين شركه صغيره، شركه متوسطه، شركه كبيره، الفرق شنو هو الكوبيراتيف، شنو هي الهولدينغ، شنو هي اكسيتيرا. الشابيتر 3 تهضروا على لونفيرونمون دو لونتربريز، المحيط ديال المقاوله. غادي تهضروا على الميكرو ايكونومي والماكرو ايكونومي لو كومبوزونت ديال شاك انفيرونمون. بالنسبه للشابيتر 4 غادي تهضروا على لي فونكسيون اسوسيال او سان دو لونتربريز، يعني لا فونكسيون كوميرسيال، لا فونكسيون ماركتينغ، لا فونكسيون دو برودكسيون، لا فونكسيون جير اش، شنو هو الدور ديالها ولي كومبوزونت ديالها. والشابيتر نيميرو 5 بيان سور غادي تهضروا على لي ستركتور دو لونتربريز، يعني لورغانيزاسيون، لورغانيغرام دو لونتربريز. وغادي تشوفوا واحد 5 لي زورغانيغرام، لي ستركتور، لا ستركتور هيرارشيك ولا بيراميدال، لا ستركتور فونكسيونيل، ستاف اند لاين، ستركتور ديفيزيونيل الى ستركتور بار اوبجيكتيف. بالنسبه للموديول نيميرو 5 اللي هو لا ستاتيستيك ديسكريبتيف، بالنسبه للموديول ديال لا ستاتيستيك ديسكريبتيف شنو غادي تقراو فيه؟ دونك غادي بيان سور انتروداكسيون، يعني التعريف الستاتيستيك وشنو هو الدور ديالو، لي ليميت ديالو، لي فوكابولير ايتيليزي بحال لا بوبولاسيون، لونيتي ستاتيستيك، الكاركتير ايتيدي اكسيتيرا. غادي تهضروا ايغالمون على لي ريبريزونطاسيون غرافيك، التمثيلات المبيانيه اللي شفتوا في الاعدادي وفي الثانوي. غادي تهضروا ايغالمون على لي كاركتيرستيك دو طوندونس سونترال بحال لا موين، بحال لا ميديان، بحال لو مود، المنوال والقيمه الوسطيه والمعدل الحسابي. غادي تهضروا ايغالمون على لي كاركتيرستيك دو ديسبيرسيون، داكور، اي دو كونسونطراسيون. بالنسبه للموديول نيميرو 6 اللي هو لاناليز ماتيماتيك، لاناليز ماتيماتيك على حسب كل بروف تقدروا تدرسوا فيهم لي فونكسيون، الدوال، الاشتقاق. غادي تقدروا ديروا اون بارتي في الماتيماتيك فينونسيير، الرياضيات الماليه، وتقدروا ديروا فيه ايغالمون لي سويت المتتاليات. ممكن ايغالمون ديروا ما يسمى بالمصفوفات، لي ماتريس، لي ماتريس ولا لي سباس فيكتوريال. مون جو سي با كل بروف وشنو تيدير في هذا البروغرام ديالو. وعندكم اخر موديول اللي هو لا لونغ الى الترمينولوجي ايكونوميك، اللغه والمصطلحات الاقتصاديه. اللغه والمصطلحات الاقتصاديه حتى هو على حسب كل بروف، يعني كل بروف شنو تيدير في المقرر ديالو. اما ديروا فوكابولير، اما تهضروا على لي تيم بحال شنو هي لا كونسوماسيون، شنو هو البرودكسيون، شنو هو ليبارن. يعني تهضروا على دي فوكابولير بلا ما تدخلوش في لو ديتاي. كاين دي بروف اللي تيديروا دي فوكابولير عربي فرنسي، داكور، على حسب البروف ديال كل ماده واش تيدير. ممكن ايغالمون تقراو شويه لا لونغ، لي لونغ شويه ديال كونجيغيزون، غرامير، سانتاكس، ليكسيك اكسيتيرا، على حسب كل بروف.